سلام les filles، j'espère تكونوا كامل بخير والصحة تاعكم لاباس. انا في نعمه والحمد لله، ربي يدومها علينا كامل ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتي نبيهة ديزاد. اليوم جيتكم dans une nouvelle vidéo، ونقدروا نقولوا بلي هاد le type تاع les vidéos كامل نحبو نشوفوهم، et surtout على les préparations تاعها. C'est l'occasion تاعي تاع عيد الزواج، ان شاء الله ربي يهنينا كامل ويفرحنا. نتمنى لكم مشاهده ممتعة، وما تنساوش كما العادة اذا عجبكم الفيديو ديروا لي j'aime et abonnez. ويلا نبداو على بركة الله. اول حاجة يا البنات، بعد ما نضت انا و mon mari فطرنا وقصرنا شوية، بعد direct رحت ل ma chambre، قلت نفرزها شوية وندير لها quelques touches romantiques. Donc la première chose اللي عملتها، فرشت هاد le couvre-lit جاي في البيج مع هاد المربعات في ال blanc cassé، ودرت هاد le cœur ب les fleurs rouges sèches، gonflيت les ballons وهادوك les lettres ZN في les côtés، وحطيت هكذا quelques cœurs هكذا في الساتان كيما حطيتهم في السرير. قلت نعمل هكاك، نعمل une touche تكون simple et beau، والعنبر et tout، باش تجي كيما نقولوا حاجة شابه في la chambre. و la télé عملت فيه هذاك le vidéo تاع النار المشتعله اللي جاي romantique، normalement les mariés كامل يحطوه مولفين. وهاي لكم النتيجة نتاع la chambre، ان شاء الله تكون عجبتكم وتعطوني رايكم في تعليق. Et après رحت طيبت الغدا bien sûr، وفرزت اموري في الكوزينة، وتعرفوا الكوزينة مشقتها كبيرة كما يقولوا. ومن بعد رحت عملت هاد ال flan. هو normalement كنت حابة ندير crème dessert، من بعد وليت قلت علاش la tarte اللي commandيناها شوية جاية ثقيلة، قلت ما انا نعمل حاجة العكس تاعها تكون خفيفة. درت هاد ال flan بال chocolat. اول حاجة mixيت la chantilly مع الماء بارد، درت نص كاس تاع شونتيي مع ربع كاس ماء بارد، mixيتهم مليح وحطيتهم في الجدار يشدوا روحهم مليح. ومن بعد حكمت في dans une casserole، حطيت un sachet تاع ال flan وشوكولا مع نص لتر تاع حليب، وخلطتهم كيما هكذا باش نحيهم من هذوك الحبيبات bien sûr. من بعد حطيتهم يطيبوا، كي طابوا كلشي تك كبيتهم في هاد les soucoupes، دخلتهم في الفريجيدير يشدوا روحهم مليح. بعد خرجتهم وعملت لهم quelques rosaces كذا ب la chantilly، و décorيتهم ب la banane كنت قطعته des rondelles. شكلوا هاي le résultat تاعها، ان شاء الله تعجبكم، simple et beau. ومن بعد قلت علاش لا لا، je préfère خير من نشرب قهوة وحدها، donc ندير معها un smoothie. خممت في هاد le smoothie تاع la banane مع الدقله، عملت des rondelles تاع ال banane مع حبيبات تاع دقله. تقدروا تحطوا حبه حبتين كما حبيتو، ça dépend la quantité اللي حايبينها، مع كاس تاع حليب بارد، mixيتهم مليح bien sûr في le robot. من بعد كبيتهم في الكيسان هكذا وخليتهم يبردوا شوية، واستقهوينا مع الحليب مع القهوة pardon. ان شاء الله يعجبكم هذا. لا تقدروا bien sûr في le smoothie تعملوا اي نكهة تحبوها، تقدروا ب la fraise مع الحليب، تقدروا تفاح، الايجاص، كيما حبيتو، le goût اللي يعجبكم اعملوه. المهم حاجة تكون healthy شوية و en même temps تنشطنا، ونقدروا نعملوها اللي يديروا le sport ولا les enfants. Par exemple الدراري ما يحبوش يشربوا الحليب، نعمل لهم un smoothie هكذا لا، وكل يوم نمد لهم نكهة différente باش هكذا لا يعودوا يحبوا الحليب. Sinon كون نكملوا مع الدراري كيما هكذا لا ما راح يفيدنا شيء. بعد ما سقهوينا وشربنا هذاك le smoothie اللي كان trop délicieux، قلنا نخرجوا قدام الوقت بشوية. نحيو هذيك الطاقة السلبية اللي ديما رانا عايشين فيها. كما تعرفوا la femme algérienne ديما في نفس la routine، même الراجل يحسن عاونو، تلقاه ديما يجي من الخدمة عيان، soit يلعب شوية مع الولاد ولا ينعس direct. راكم تعرفوا هذيك la routine اللي كرهنا منها وما حبيش نخرجوا منها اصلا. Donc ريزيرفينا حنا à 8 du soir، mais قلنا نخرجوا قدام بشويه. تمشينا في هذاك الجو اللي كان يعني trop calme، même الغاشي ماكا على الكيف، تحس هذيك النسمه، تشم هذيك الريحة تاع البحر، ما تقلق ما تنحي داك le stress. بعد كي لحق الوقت رحنا لل restaurant تاع Big One اللي في ستورا. خدينا هاد la crevette en sauce avec le riz وهاد la salade verte، les petits morceaux de escalope. كان الحق العشاء trop bon، يعني يعطيهم الصحة. بعد كملنا مشينا شوية وروحنا نكملوا السهرة في الدار. هاي لكم الاجواء تاع السهرة، شوفوا كيفاه la chambre جات باهية. درت هاد la vidéo اللي ديما نديروها الحق، يعني باش تجيب لنا جو trop romantique. شوفوا كيفاه جات la chambre، يعني هاي لكم. ان شاء الله تكون عجبتكم ونتمنى تاخذوا quelques idées، surtout les nouveaux mariés. بعد شعلنا هاد le signal وقطعنا la tarte، bien sûr تمنينا امنيه، وان شاء الله ربي يحقق لكل واحد واش يتمنى في حياته، سواء النجاح ولا الخدمة ولا السكنة ولا الاولاد، ان شاء الله يا ربي. ما بقى لي هنا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.